قال عبد الله حدثنا محمد بن أبي بكر وهو المقدمي قال حدثنا محمد بن ثابت العبدي قال حدثنا عمرو بن دينار عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس عن الصعب بن جثامة أنه أهدى لرسول الله صلى الله عليه وسلم لحم صيد فلم يقبله فرأى ذلك في وجه الصعب فقال إنه لم يمنعنا أن نقبل منك إلا أن كنا حرما. وسئل عن الخيل يوطئونها أولاد المشركين بالليل فقال هم يعني من آبائهم. وقال لحما إلا لله ولرسوله. حدثنا عبد الله قال حدثني أبو خيثمة زهير بن حرب قال حدثنا سفيان عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس عن الصعب بن جثامة قال مر بي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا بالأبواء أو بودان فأهديت له لحم حمار وحش وهو محرم فرده علي فلما رأى في وجه الكراهية قال ليس بنا رد عليك ولكننا حرم. قال سمعته يقول لا حمى إلا لله ولرسوله. قال وسئل عن أهل الدار من المشركين يبيتون فيصاب من نسائهم وذراريهم قال هم منهم. قال عبد الله حدثني مصعب هو الزبيري قال حدثني عبد العزيز بن محمد عن عبد الرحمن بن الحارث بن عبد الله بن عياش المخزومي عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن عبد الله بن عباس عن الصعب بن جثامة الليثي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حمى النقيع وقال لحما إلا لله ولرسوله. حدثنا عبد الله قال حدثنا مصعب بن عبد الله قال حدثني مالك بن أنس عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن عبد الله بن عباس عن الصعب بن جثامة الليثي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه أهدى لرسول الله صلى الله عليه وسلم حمارا وحشيا وهو بالأبواء أو بودان فرده رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم ما في وجهه فقال إن لم نرده عليك إلا أن حرم. عبد الله حدثنا منصور بن أبي مزاحم قال حدثنا أبو أويس عبد الله بن أويس سمعت منه في خلافة المهدي عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس عن الصعب بن جثامة قال أهديت للنبي صلى الله عليه وسلم حمارا عقيرا وحشيا بودانا أو قال بالأبواء قال فرده علي فلما رأى شدة ذلك في وجهي قال إنما رددناه عليك لأن حرم. قال حدثني عبيد الله بن عمر القواريري قال حدثنا حماد بن زيد قال سمعت صالح بن كيسان يحدث عن عبيد الله بن عبد الله عن عبد الله بن عباس عن الصعب بن جثامة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بينما هو بودان إذ أتاه الصعب بن جثامة أو رجل ببعض حمار وحش فرده عليه فقال إن حرم لا نأكل الصيد. حدثنا عبد الله قال حدثنا محمد بن أبي بكر قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا عمرو بن دينار عن ابن عباس عن الصعب بن جثامة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لحما إلا لله ورسوله. حدثنا عبد الله قال حدثنا محمد بن أبي بكر قال حدثنا حماد حدثنا عمرو بن دينار عن ابن عباس عن الصعب بن جثامة قال قيل يا رسول الله
إن خيلنا أوطأت أولاد المشركين، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هم من آبائهم. حدثنا عبد الله قال حدثني محمد بن أبي بكر قال حدثنا حماد حدثنا عمرو بن دينار عن ابن عباس عن الصعب بن جثامة قال: أوتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بودن بحمار وحش فرده وقال: إن حرم لا نأكل الصيد. حدثنا عامر بن صالح الزبيري سنة 80 و100 قال حدثني يونس بن يزيد عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس عن الصعب بن جثامة: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا حمى إلا لله ولرسوله. حدثنا عبد الله حدثني أبو حميد الحمصي أحمد بن محمد ابن المغيرة بن سيار قال حدثنا حيوة قال حدثنا بقية عن صفوان بن عمرو وعن راشد بن سعد قال: لما فتحت الصخر نادى مناد: ألا إن الدجال قد خرج. قال: فلقيهم الصعب بن جثامة قال: فقال: لولا ما تقولون لأخبرتكم أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يخرج الدجال حتى يذهل الناس عن ذكره وحتى تترك الأئمة ذكره على المنابر. حدثنا عبد الله قال حدثني أبو حميد قال حدثنا عبد الوهاب بن نجدة قال حدثنا إسماعيل بن عياش قال حدثني جعفر بن الحارث عن محمد بن إسحاق عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن ابن عباس عن الصعب بن جثامة الليثي قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الدر من دور المشركين نغشها بياتا، فكيف بمن يكون تحت الغارة من الودان؟ قال: هم منهم. حدثنا عبد الله قال أخبرنا إسحاق بن منصور الكوسج من أهل مروى في سنة 28 و200 قال أخبرنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عبيد الله يعني ابن عبد الله عن ابن عباس أخبره الصعب بن جثامة: سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن أهل الدار من المشركين يبيتون فيصاب من نسائهم وذراريهم، قال: هم منهم. حدثنا عبد الله قال أخبرنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس عن الصعب بن جثامة قال: قلت: يا رسول الله، إن نصيب في البيات من ذراري المشركين. قال: هم منهم. حدثنا عبد الله قال حدثني إسحاق بن منصور قال أخبرنا يعقوب بن إبراهيم يعني ابن سعد قال أخبرنا أبي عن صالح يعني ابن كيسان عن ابن شهاب أن عبيد الله بن عبد الله أخبره أن ابن عباس أخبره أن الصعب بن جثامة أخبره أنه أهدى لرسول الله صلى الله عليه وسلم حمار وحش وهو بودان فرده عليه. قال: فلما رأى ما في وجهه قال: إن لم نرده عليك إلا أن حرم. حدثنا عبد الله قال حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا يعقوب بن إبراهيم يعني ابن سعد قال حدثني أبي عن صالح يعني ابن كيسان عن ابن شهاب أن عبيد الله بن عبد الله أخبره أن ابن عباس أخبره أن الصعب بن جثامة أخبره أنه أهدى لرسول الله صلى الله عليه وسلم حمار وحش وهو بودان فرده، فلما رأى ما في وجهه قال: إن لم نرده عليك إلا أن حرم. حدثنا عبد الله قال حدثنا إسحاق قال أنبأنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا ابن أخي ابن شهاب
عن عمه قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن عبد الله بن عباس كان يقول سمعت الصعب بن جثامة بن قيس الليثي يقول أهديت لرسول الله صلى الله عليه وسلم حمار وحش بالأبواء فرده علي، فلما عرف رسول الله صلى الله عليه وسلم في وجهي كراهية رده قال إنه ليس بنا رد عليك ولكننا حرم. حدثنا عبد الله قال حدثني إسحاق بن منصور قال أخبرنا أبو اليمان الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن عبد الله بن عباس أخبره أنه سمع الصعب بن جثامة الليثي وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يخبر أنه أهدى للنبي صلى الله عليه وسلم حمار وحش بالأبواء أو بودان والنبي محرم فرده النبي صلى الله عليه وسلم. قال الصعب فلما عرف النبي صلى الله عليه وسلم في وجه رده هديتي قال ليس بنا رد عليك ولكني حرم. حدثنا عبد الله قال حدثنا محمد بن سليمان بن حبيب لوين قال حدثنا حماد بن زيد عن صالح بن كيسان عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس عن الصعب بن جثامة أن النبي صلى الله عليه وسلم أقبل حتى إذا كان بودان أهدى له أعرابي لحم صيد فرده وقال إن لا نأكل الصيد. حدثنا عبد الله قال حدثنا محمد بن سليمان قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو بن دينار عن ابن عباس عن الصعب بن جثامة أنه آتى النبي صلى الله عليه وسلم بحمار وحش فرده عليه وقال إن حرم لا نأكل الصيد. حدثنا عبد الله حدثنا الحكم بن موسى قال حدثنا مسلم بن خالد عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن ابن عباس عن الصعب بن جثامة أنه قال يا رسول الله نغشى الدار أو الديار من المشركين ليلا معهم صبيانهم ونساؤهم فنقتلهم. قال النبي صلى الله عليه وسلم هم منهم. قال حدثنا أبو القاسم بن أبي الزنادي عن الزنجي قال رأيت الزهري صابغا رأسه بالسواد. حدثنا عبد الله قال حدثنا إسحاق بن منصور الكوسج قال أخبرنا ابن شميل يعني النضر قال أخبرنا محمد هو ابن عمرو عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس عن الصعب بن جثامة الليثي قال كان يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أحاديث قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حمى إلا لله ولرسوله. قال وأهديت لرسول الله صلى الله عليه وسلم حمار وحش وهو محرم فرده علي فعرف ذلك في وجهي فقال إن لم نرده عليك إلا أن حرم. وسألته عن أولاد المشركين فقال اقتلهم معهم قال وقد نهى عنهم يوم خيبر. حدثنا عبد الله حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الله بن الزبير يعني الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله أنه سمع ابن عباس يقول أخبرني الصعب بن جثامة الليثي قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وسئل عن أهل الدار من المشركين فيبيتون فيصاب من نسائهم وذراريهم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هم منهم.
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا حمى إلا لله ولرسوله. وأيت لرسول الله صلى الله عليه وسلم لحم حمار وحش وهو بالأبواء أو بودان فرده علي، فلما رأى الكراهية في وجهي قال إنه ليس منا رد عليك ولكننا حرم. قال سفيان فحدثنا عمرو بن دينار بحديث الصعب هذا عن الزهري قبل أن نلقاه فقال فيه هم من آبائهم، فلما قدم علينا الزهري تفقدته فلم يقل وقال هم خير منهم. حدثنا عبد الله قال حدثنا داود بن عمرو وأبو سليمان الضبي قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي الزناد عن عبد الرحمن بن الحارث عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس أن الصعب بن جثامة قال قلت يا رسول الله الدار من دور المشركين نصبحها للغارة فنصيب الودان تحت بطون الخيل ولا نشعر، فقال إنهم منهم. حدثنا عبد الله حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن عبد الله بن عباس عن الصعب بن جثامة الليثي أنه أهدى لرسول الله صلى الله عليه وسلم وهو بالأبواء أو بودان حمارا وحشيا فرده عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم ما في وجهه قال لم نرده عليك إلا أن حرم. حدثنا عبد الله حدثنا إسحاق قال أخبرنا روح بن عبادة مثله يعني عن مالك وقال روح وجهه قال حدثنا إسحاق قال أخبرنا أبو نعيم قال حدثنا ابن عيينة عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس عن الصعب بن جثامة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حمى إلا لله ورسوله.